بعد التحية يا شهدي والذي منه هوصيك وصية تصونها زي نن العين، ولما موت احكي عني وقول لهم انه مصر ابن مصر وكلثوم اللي مال عينين. ابويا مات مصر ساير بس عاش فيا، ابويا عايش، ابويا طاره لسه ما ماتش، ابويا كافح وكان عنده الكفاح غيا، واللي ابوه زي ابويا يبقى ما تيتمش. انا ابويا جدع، قصدي ابويا كان، وعاش غريب في الوطن يا اسود الغربه، وطربنا من عهد خوفه بيحضن الجدعان، مبروك عليك التراب يا نازل التربه. يا ابني انا جعت وتعريت وشفت الويل، وشربت ايامي كاس ورا كاس طرشت المر. يا ابني بحق التراب وبحق حق النيل، لو جعت زي ولو شنقوك ما تلعب مصر. يا سلام. اكره واكره واكره بس حب النيل، وحب مصر اللي فيها مبدأ الدنيا. ده مصر يا شهدي في الجغرافيا مالها مثيل، وفي التاريخ عمرها ما كانت التانية. يعني هتطلع كده الاول باذن الله في الشعر والنسر والطيران وما شئتم، يعني هتطلع كده راجل باذن الله مش من خناف استخاف من هجمة الفندق. اياك تقول من العذاب هذا جناه ابي، ما كنت اقولها وكان اولى. ابويا جناه، ابويا مجني عليه زي، ويا ما غبي قال على القتيل انه قاتل. اه يا شهدي اه. اه يا ابني يا وردة لسه منورة على الغصن، اوعى الخيانة يا كبدي اوعى من الاندال، الفن اصبح خيانة والخيانة فن. شوف الشوارع وقولي فيها كام تمثال، بلدنا فيها الكرم حتى للازغلي. لازغلي مين والله ما اعرف، نظرة يا عرابي. عارف عرابي يا شهدي والنبي تقولي على رأي عمك شكوك، أح يا خرابي. 7 سنين يا ابني ما اعرف، يا ترى عيان عريان جعان ولا ميت ولا لسه حي. 7 سنين يا ابني في الغربة وانا انسان مش اعمى، لكن بفتش في النهار على الضيق. يا ابني يا دمي يا صبري، يا صبري اللي زهق من الصبر، الله يجازي اللي جابلي في الشباب ده ايه، سكر في دمي وفوقه جابلي ده السكر، وحش طبيبي وانا محتاج يا شهدي اتنين. عيان يا شهدي وديك شايف وليلي طويل، وتصحى يا ابني تلاقيني من الالم سهران، يا حمى للصبح اه يا ليل يا عين يا ليل، يا خسارة ادي الجدع سكران ومش سكران. يشرب ويشرب عشان ينسى ولا بينسى الصلب والشنق والهول اللي ماله علاج، ياللي نسيتوا قولولي ازاي قتيل ينسى، ولا انتوا برضو اللي قالوا اصلبوا الحلاج. قالولي بيعوا، قالولي يا ابني بيع ابنك، وجوعوني يا شهدي في بلاد بره، قالولي حتموت وقلت اموت عشان خاطرك، وموتوني وانا عايش 200 مرة. خاطرك كبير عندي يا ابني وكله يرخص لك، وكله يرخص لك. خاطرك كبير عندي يا ابني وكله يرخص لك، وانت وانا للتراب نرخص ونفدي مصر. يا مصر كدي تمن يرخص عشان خاطرك، لو حتى قالوا التمن يا مصر هو الاقر. 7 سنين يا ابني يا ناري من المنفى، يا ناري 7 سنين يا ابني يا ناري من المنفى، 7 سوائب بتنعي لم تفولي نار. وجيت لي يا ابني وقال
7 سنين يا ابني يا ناري من المنفذ، 7 سوائب تنعي لم تطول نار. وجيت لي يا ابني وقالوا كان في مستشفى ونار ما تنطفي الا باخذ الطار. قالوا انتهى، قالوا يعني خلاص بقى مجنون. يا شهدي مجنون بمصر وكس ام الطب، الطب من عهد كاس سقراط بقى ملعون. الطب هو الجنون، بس الجنون مش طب. يا نيك يا نيك يا ليل، يا نيك يا نيك يا عين.